اليوم الاخوان جينا عند احلام قفطان اللي تبارك الله عندها داك الشيء زوين. واليوم ان شاء الله لاحلام كل افلام، ولكن افلام حقيقية ماشي خياليه. واليوم جابت لكم واحد العرض اللي زوين وزوين بزاف. احلام مرحبا بنا عندك النقافه. احلام مرحبا بنا. شنو هما العروض اللي غتعطي الناس؟ قول لي العروض. اول حاجة كلشي ب 100 درهم اللكره، كلشي. لا ما يمكنش، لا ما يمكنش يا احلام، 100 درهم، 100 درهم تكشيطه. 100 درهم. مرحبا، الله يحفظك، الله يكبر. فرجني في التكاشط. مرحبا احلام، مرحبا. الموزون تا هي دابا، عشاق الموزون جاي البرد. مرحبا. والموفره هما هادو، فيهم جميع الألوان. هادو بشحال تا هما؟ بشحال؟ 100 درهم. لا ما يمكنش يا احلام، ما لا يمكن عند تبارك أحلام الله. يمكن. كلشي يلبس، يعني ما بقاوش غيشريو تكاشط، كلشي غادي يكري. يمكن، وشفت المولين 50 درهم كاين ديالهم. كلشي. كاين شي عرض اخر؟ كاين شي عرض اخر؟ عرض ديال بركة الحنة ب les accessoires، بالتفريشه ب les accessoires، بتوزيعات الحنه، بالنقاشه، 500 درهم. تبارك يلا. الله. قد ما كاين اكثر من واللي جا من طرف كمال؟ 450. مرحبا ومرحبا به. ومرحبا بك. هذه الكلمة اللي خصني نسمع. شوف، انا مع اللي عنده واللي ما عندوش. كلشي يلبس. يلبس وكلشي يجي عندي، وكاين كاين حتى الميك اب. و100 درهم. 100 درهم. تبارك الله، اللهم يسر الامور. مرحبا احلام. بكم، تبارك الله عليكم. هذا الشيء تبارك الله زوين. مرحبا. هذا الشيء في بني خلف اخوان، المحل هو هذا، كاين مجموعة بيتي سكن الشطر الثاني في الويزيه. كما كتشوفوا راه المحل شوكه هنا تقريبا، كتهبط مع الهبطه اللي كاينه الرسمية ديال اقامه بيتي سكن، القهوة في الشوكه، والمحل هنا. une fois غادي تدور على اليسار الاخوان غتلقاو المحل. واللي جا احلام من طرف كمال. مرحبا والف مرحبا. الله يحفظك. الجميع.